السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ مرحبا بكم، مرحبا اللي دخلوا جدادين ومرحبا بالقدامين، الناس القدام والجداد، مرحبا بكم كاملين، ومرحبا خواتاتي اللي كيدخلوا عندي من الدول، مثلا من مصر ولا من العراق ولا من الجزائر ولا كاع الدول العربية، تبارك الله كيدخلوا عندي خواتاتي، مرحبا بكم كاملين، والمغربيات مرحبا بكم كاملين. المهم هاد النهار ندير معكم المسمن. المسمن يعني راه كلشي كيعرف يديرو، وبغيت نديرو بالطريقة ديال خواتاتي المصريات اللي كيديروه المشلتت ديالهم. درت بالطريقة ديالهم وكيجي زوين. درت انا المسمن كبير بحال اللي كيديروه في الزنقة، يعني المسمن اللي كيتباع كبير. انا عندي الطاجين كبير، كنقول له الطاجين انا، ولا المقله كبيرة ديال المسمن. كنت شحال هادي كنت حاله محل ديال المسمن هكا، وكنت كندير الحرشه وندير المسمن. دابا ما بقيتش كندير. المهم بعت ديك الادوات ديال اللي باش كنت كنخدم، بعتهم كاملين. المهم بقى لي غير داك المقله الكبيرة، بقات لي غير وحده خليتها في داري انا كنطيب فيها. المهم انا مرات كندير على الفرن ولا على البوطه. المهم كيعجبني نشعل النار، انا درت فوق السطح، كنطيب فوق السطح. المهم درت بهاد الطريقة هذه المسمن. المهم العجينة بلا ما وريتها لكمش، يعني العجينة راه بزاف اللي كيعرفوا يديروا العجينة ديال المسمن. المهم انا قطعته على هكا ديال الكواري صغارين، درت 15 ديال الكويورات صغارين و3 كبارين، يعني كنجمع 5، وحده فوق وحده وحده كبيرة. غادي نطلقها مزيان، راكم تشوفوا طلقها مزيان، وعاد كندير ديك 5 في الوسط، وحده فوق وحده. وكندير فوق البوطاجي كندير الاخر، كندير الزيت، وعندي الزبدة مخلطه مع الزيت، الزبدة ذوبتها. نتوما ديروا الزبدة اللي كتعجبكم، يعني كل واحد كيفضل شي نوع ديال الزبدة ياكلها. المهم ديروا النوعية اللي مزيانه، وكنبقاو نلويو بهاد الطريقة هذه. راه على هكا كيديروا المشلتت ديال خواتاتي المصريات، تبارك الله عليهم. المشلتت حتى هو كيجي رائع. المهم بهاد الطريقة هذه راه كيجي مورق وكيجي مزيون. المهم درت انايا 3 وصافي طويتهم، وراني طلعت للسطح وغادي نطيبهم في السطح. تبارك الله كيجي مورق وكيتنفخ هكا في المقله، راكم تشوفوا. وساهل الحل، اللي عندها مقلة كبيرة دير بحال هكايا، راه ساهل الحل. المهم انا غير وريتكم كفكرة، يعني هكا كديروا حبه فوق حبه، كتجيو يعني كتديري حبه وكتطلقيها، داك الحبات الصغار كتطلقي وحده وكتديري فوق منها الزبدة، وتولي عاود ديري تطلقي وحده اخرى وديريها فوق منها. المهم كديري 5 د الحبات، شحال ما بغيتو نتوما العدد، شحال ما بغيتو. المهم كديروا وحده فوق وحده، وعاد كديروها في وسط هذيك الكبيرة وكتجمعوها، صافي ساهله، ماشي بحال اللي كنديروا مربعات. المهم هكا على النار، كنشعل النار هكايا كيطيب على خاطر، والله الا ما كيجي زين. راكم تشوفوا تبارك الله كيجي خير، كيجي مزيون حتى في المذاق كيجي رائع. يعني واحد الزبدة درتها زبدة بنينه، يعني زبدة فيها مخيرة. تقدروا ديروا حتى زيت الزيتون، زيت الزيتون كتخلطوا مع الزبدة وتزيدي شوية الزيت العادية وكتخلط، كيجي رائع. والله الا كيجي مزيون. المهم انا كانوا جايين عندي الضياف وبغاو المسمن هكا كبير، كيعرفوني انا كندير مسمن كبير وبغاو المسمن كبير، داكشي علاش درتو لهم. المهم انا فايته راه عندي في المسمن في القناة، ولكن درته بهذه الطريقة هذا كبير. ايوا بصحتكم، وشكرا لكم بزاف اللي وصل لهذا، وديروا like معكم وشاركوا معايا اللي ما مشاركش.